غسالة بيكو اللي دارت فيكم حالة. كيفاه تخدم هكا تكاو على هذا هو زر التشغيل هكا تظهر علينا الشاشة. عندنا الشاشة هذا مدة البرنامج الاقتصادي اللي هو ايكو على 50 درجة. تفتح الباب عادي. هنا هذا الزر اللي ينقص في المدة. إلا حبيتي تنقصوا في المدة تاع التشغيل يخرج لكم 3 سوايع و14 ثانية. بصح انا نفضل البرامج القصيرة اللي هما هذا البرنامج تاع 60 دقيقة بايزومبل مع التعقيم يولي ساعة ونص. ولا حبيتيو تغسلوهم بالبخار وكينضاف لكم يخرجوا لماعين. هذا لا يقدر يوليكم تاع نص ساعة. بالبرامج تاع البخار يوليكم ساعة ويخرج لكم لماعن تاني. هاي